ان شاء الله النهارده في التل دوت، وناس بتشتكي ان الدواسه بتقطع التل. الدواسه دي يا جماعه عشان ما تقطعش التل احنا بنخفف من هنا شبهينا دي، وبنفتح العيار على الاخر اللي هو شايفه ايدي برده هنا، وبنفتح العيار على الاخر وبنحط صابعنا كده ورا منه عشان نكشكش. هو ده الكشكش. ساعات بقى الكشكشه دي ما بتجيبش الوسط، فاحنا بنعيد عليها بالمكنه. شايف قربي ايديا كده، بصي بنعيد عليها بالمكنه، بنقرب الحاجه دي كده على قد ما نقدر عشان نكشكشه تاني، بس كده. بصوا زي ما انتم شايفين كده، عشان الكشكشه تزيد بحط صابعي ورا بس عشان الابره قطعت. ثواني بس عشان ايه، بس عشان مش عارفه اضمها دلوقتي.